أسعد اللحظات وأسكاها وأشرفها حيث نجد فيها بين أيدينا ضيفا كريما فهذه اللحظة المباركة الناظرة تضطرب قلوبنا وتحركها وتفجر ينابيع الفرحة والسرور في وجداننا إياك وإننا سعداء بقدوم شخصية عظيمة علينا আব্দুল বারি নব্বর জন্নত মতো وترحب بكم اجواء هذه الجامعه وارضها الطيبه ايها الشيخ انكم حملتم على عاتقكم مسؤوليه عظيمه في اسماء الامه واحياء السنه المحمديه فكنتم دائمين في طليه العلماء الذين يدافعون عن قضايا الامه بكل شجاعه وجرعه وصدق وأمانه وعفه من خلال محاضراتكم في مجال الدين والسياسيه فلا تخافون لومه لائم ولا تبالون طعن طاعين بل انتم رجال أسودية في العصر الحاضر والمقاتلون الباسلون في طريق السياسه والإماره ولم تخافون وان الله ونصرته لَمَعَكُمْ والجم الغفيره من اهل الحق واخيرا نشكركم سماحه الشيخ مامور الحق على استجابتكم لدعوتنا واستماعكم لكلماتنا المتواضعه الْحَقُّ ان زيارتكم ستكتب بتاريخ الجامعه بالحروف الذهبيه وفي النهايه نعترف بتقصيراتنا في القيام بواجب التكريم كما يليق بحضرتكم وعلو فضلكم ونسال الله تعالى ان يوفقكم ويسدد خطاكم وان يحفظكم من كل السوء ويجعل علمكم نورا يهدي الامه كما نسال الله ان يبارك في عمركم ويرزقكم الصحه والعافيه لمواصلة المصير في خدمة الدين والعلم والعمل الصالح وأن يرزقنا الله جميعا مرافقتكم في الجنة كما رافقنا الله اليوم في هذه الحفلة المباركة في الجامعة الإسلامية دار الله لله ودار الأيتام والصلاة والسلام على النبي الكريم.